السلام دراري، من بعد الفيديو ديال la piscine دازا شي شهرين، شهر درنا في شهر 9 واقيلا. المهم اليوم الدراري نوريكم المشاكل اللي عندي في بيكالا واللي خاصني نصايبهم، وشي حوايج جبتهم عاوتاني جداد من ناحية التصوير. خليكم مع الفيديو. ها هي البيكالا الدراري. المهم جبت هاد اللعيبة هادي باش فاش غنكون غادي في بيكالا تشوفوا الوجه الجميل ديالي. انت واخا على امك، انت باقي حسابي معاك حتى هو الاخر. نوريكم دابا كيفاش غيبان. بحال هكا الدراري غادي يبان فاش غنكون غادي في الطريق. بحال حطو على اليسار، ولكن راه الكاميرا كاين هنا. هاي دابا بقيت نشوف هكا في الكاميرا غتجي احسن، جات بحال في الوسط ديال ال guidon وما هكا مزيان. دابا غنوريكم المشاكل اللي عندي في بيكالا، وبزاف هما بزاف. اللعيبة ديال كنت حطيتها حق فريل، هاد اللعيبة ديال الكاميرا قداميه. والله ما بقيت عارف واش جايب انا مشي ولا قرض ولا شنو هو هذا. اللون ديالك ديال القرض هو الحرام، سمعتيني تندوي عليك داكشي علاش جاي. المشاكل الدراري كما قلت لكم كاينين بزاف بزاف. اول حاجة غنوريكم من العادي حتى للصعيب. اول حاجة واللي هو هذا سميت ديال مو changement. ال changement الدراري فاش هذا بالضبط، هذا باقي خدام. هذا فاش ندوز يا اما خاصني نمسحو من الداخل ولا ما عرفتش. هانتوما فاش ندوز شو دابا راه بعدا تحرك، راه كان كاع ما تيتحرك. دابا دوزت الجوج ولكن ما داش، دابا ردو لبلاصتو. شتو الدراري واقيلا خاصني نقية. المهم الدراري ثاني حاجة اللي هي l'amortisseur. L'amortisseur فاش تنبغي مثلا نضرب في شي دودانه، تنفرني بال frein قدامي بحال هكا، سمعتوها؟ المهم ها الصوت سمعتو. المهم كنظن ان يا اما خاصها الزيت يا اما la graisse. وهاد اللعيبة هادي خاصني نهبطها، هادي كتطلع وكتنزل. شوفوا معايا هاد الرويضه بالضبط. عواجو لي دابا السلوكه، ما عرفتش واش خاصني نزير السلوكه، ماشي السلوكه اللي عواجو، الرويضه عواج، ما عرفتش واش خاصني نزير السلوكه ولا نبدل الجانطه، ما فهمتش. هانتوما ندورو بدالها، ندورها واحد شوية. شفتوها؟ ثاني حاجة الدراري، ثالث ولا ما عرفت، ثالث ولا ما عرفت، رابع ولا خامس. كنت مشيت درتها للبزازر، درت ريل عليها وهي طردق ليا السلسلة تهرسات، ودابا خاصني نشري السلسلة. كاينه ضربه هي اصلا في الجانطه، باش نوريها لكم. ها هي الضربة، غندير بي باش تبان لكم. شفتوها؟ هذه ضربه، هذه اللي كتخلي، هي اللي خلاتها تعواج وخلاتها عاوتاني لاجي حتى هي تحبسات. شفتوها؟ حاضر الخروج، فين بغيت تخرج؟ فين داك البروج؟ دابا الدراري تخينا هذا غيخرج عليا، هذا فيما ولا تيحط حاشاكم. هذا هو السبب اللي غيخليني نتجري عنا الويضه من الدار. وهاد البروشات باش تبقى دير علاش العدس. هادشي الدراري علاش انا غادي انا ومهدي نمشيو دابا نجيبو لي كارطونه، ومورا نجيبو لي التراب، نديرو لي كارطونه فيها التراب باش يبقى يحطها فيها، حيت كاع المشات اللي دازو عندي تقريبا كانوا مولفين الطواليط، الا هاد البروش هذا ما فهمت كيفاش. الرعد ها هو دار عاوتاني. يا طيبة يا داوى العيانة. دابا غنمشي نجيب جافيل باش ما تشوفوش الوليدة، نجيب جافيل ونمسح. الله ينعلم امك. ها المشاكل تخبي فيه زعما باش ما تلقاهاش. انا التراب اللي اختارينا كان قبل لهي التراب، ولكن جاني ما لا علاقة. المهم غنحفروا هذا نديوه معنا نديروه في السطل. صورت لكم الطريق ولكن ما تقطعات، ما عرفتش علاش، حتى تنكونوا رجعنا نصور لكم عشان الطريق. واخا راه السطل ولد الحرام ناري شحال ثقيل. لا الله متى عتق مهدي عتق. هي ما عندك ما دير. لا ما تخافش. داكشي في السيطرة. ناري ولد الحرام ثقيل السطل. ناري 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 ناري. مهدي قال لي غيجي هاد الفيديو حامض. اش من حامض؟ الا مشيت تقربعت هنا راه ما غاديش يجي حامض. يا فين؟ لصق لصق على الدور لصق. لا راحة. دابا غنمشيو نحطو السطل. يي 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 ديريك ولات هادي. يلا شبيب حميد ساد. شكون قال لك؟ سير سير نضربو دويره، لقينا ما لقيناش الرجاء. السلسلة تدوز، السلسلة تدوز باش تدوز. نعلم الوليد صعدست. Yeah. ها هما الكراطة. سولو مهدي. مشرقة صافي جيب الاخرى. شد انت. ما عرفتش ما عندي مشكل في ال frein. لا نشوف. سير. انا دابا نمشيو نصايبو بلاصة المش. ولد الكلب ندير ليه هادشي كامل وفي الاخر يمشي يحط عليا في الفراش. من على والدي. ايوا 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 ايوا. شنو هي؟ سبوع هذا؟ ها؟ سبوع هذا؟ ها؟ سبوع هذا؟ ها؟ حمار. هادو ناس تراجم راه الكاميرا ولد الحرام. واش كيما لا راك ليه سمح ليا، راك ليه سمح ليا. دابا تكرب عرفتي راه عنده فكرة ديال الضوء، عنده frein ناضي. الله يديك السيد كان قريب ليك. شنو نقادو لذاك البراوش البلاصة. يلا طلع معايا نصايبو لي داكشي. هافاك هافاك. الله يديك قال لي نطلع نقاد. صافي يلاه سير في حالك دابا. عرفتي انا جبتولك. عرفتي الدين ديماك، عرفتي واش بقى ديرة هنا. المهم نمشي نتغدى الدري ونصايب لي بلاصتو ونحطو في السطح. تبعني باش تعرف البلاصة ديالك. باش المرة الجاية ما تخرجش عندنا ولد حرام، راه غتخرج لنا ماما من الدار. هادي لامك، هادي هي البلاصة، هي هادي. سمعتيني؟ غنبقى نبدل لك التراب كل شوية. حيد دوك الحجر الكبير. لا حيد حيد حيد. واو واو واو. وضع حرام ثقيله كنقول له حنا في بيكار. اطلع. شنو دابا وليتي عارف بلاصتك؟ ها؟ هذه هي بلاصتك. حفر. شتي كيفاش تعلموهم؟ صافي صافي نخليو قضي حاجته الدراري حشومه. المهم الدراري هادشي اللي كاين في الفيديو. الفيديو الجاي واقع على البيكار صايبها، خاصنا نصايب الرويضه والسلسله كبيره، مشيت بالرويضه عاوجه والسلسله خاسره. باقي خاصنا نشري السلسله، نهبط للعمريه نشريها. الرويضه ما عرفتش كيفاش نشري جانطه جديده، جانطه جديدة غالية. نخليكم نتلاقاو في الفيديو الجاي.